السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل الغريبة السادة بالبيت مع الخطوات اللي لازم نعملها حتى ما تسيح معنا بالفرن وما تتشقق وبطعم رائع. نبدأ ب2 كوب طحين أو 260 جرام طحين، كوب سمنة بحرارة الغرفة، لازم يكون بحرارة الغرفة وما يكون بارد ولا ندوبه، أو 190 جرام سمنة. كل القياسات منقيسها بنفس الكوب، ما منقيس الطحين بكوب ومنرجع منقيس السمنة بكوب تاني، كله بنفس الكوب. وكمان بس بدنا نقيس السمنة ما منشد عليها، بس بدنا نقيسها نضغط شوي شوي كرمال الوزن ما يتغير معنا. وكوب سكر بودرة ناعم أو 125 جرام سكر بودرة، يكون ناعم مثل هيدا السكر، مش السكر اللي بنحطه بالشاي. مثل ما قلنا قبل، كل القياسات بنفس الكوب. وبدنا فستق حلبي للتزيين، وفينا أي نوع تاني، وحتى فينا ما نستعمل مكسرات. لأنه الطقس بارد كتير هلأ والسمنة كتير مجمدة، نملسها شوي بالشوكة، وإذا ما كان في داعي بتقفوا هيدي الخطوة. وحنعمل الغريبة من دون أي خفاقة، من دون أي أدوات، حتى من دون المضرب أو السلك أو الويسك. حنعملها بس باستخدام الشوكة وباستخدام الإيد والمعلقة. وبعد ما نوصل للقوام المطلوب للسمن منضيف عليه السكر البودرة ومنحرك، فينا بالشوكة فينا بالمعلقة بأي أداة انتو بتريحكن، ومنحرك حتى نبلش نحس القوام يصير كريمي. وبدنا نستعين بالإيد بهيدي الحالة، لأنه من دون الأدوات بدنا شيء يملس السكر والسمنة مع بعضهم. وطالما الإيد نظيفة ومعقمة فما في أي شي، بالعكس نشتغل بإيدينا مثل أيام زمان، وحتى النفس بيفوت بالأكل أكتر هيك. فبدنا بس هيك نخلي السكر يفوت مع السمن ويصيروا قوام واحد، ويصيروا هيك كريمي وسلسين شوي معنا لنقدر نفوت لهم الطحين. ومنكمل بعدين بس نحسها صارت سهلة بأي أداة عنا، بالمعلقة فينا. مهم نخلط هيك شوي، وهيك القوام لازم يكون عنا. الغريبة ما في داعي للخفق وللشد وللعجن فيها كتير، هي بس تجميع مكونات بشكل صح. منبلش نضيف الطحين بالتدريج ومنحرك، بس نحس انه منا قادرين بقى نحرك وبدنا نستخدم ايدنا منوقف ومنبلش بالايد. ابدا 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 ما نعجن بالغريبة بشدة ونقوي بس بدنا نضيف الطحين، لانه بتصير كتير قاسية معنا. نحن بس بدنا نجمع المكونات، نعجن على مهلنا، ما بدنا نشد عليها. ودايما نعجن بس الضروري، بس اللازم، يعني مجرد ما نكون وصلنا لقوام منيح خلاص منوقف، ما في داعي ابدا نكمل. نحن بس بدنا نلم المكونات على بعضها وتكون عندنا متماسكة، ما تكون فارطة. من الاشياء المهمة كمان للغريبة انه تكون الحرارة العامة باردة، نعجن بأوضة تكون باردة على سطح بارد، ايدينا يكونوا كمان باردين. يعني البرودة مهمة كتير، ما بدنا نسوح السمنة نحن بالعجينة، بدنا اياها تضلها باردة. وهلأ بعد ما تماسكت عنا بطلت كتير متفرفطة، بدنا نسكر عليها وبدنا نحطها بالبراد. خطوة التبريد ضرورية لأنه بعدين بدنا نشتغل فيها بإيدنا، ما بدنا إياها كمان تسوح معنا أسن أكتر. لازم تتبرد ولازم ترتاح، وهذا الشي كتير بيأثر على قوامها بعدين. منغطي عليها ومنريحها بين نص ساعة لساعة كاملة بالبراد. أهم شي إنه ما يجي مي عليها ويكون مي على الوجه، نحفظها بشكل منيح بالبراد. وهيك عجينة الغريبة صارت جاهزة عنا، باردة بشكل كامل، وصار جاهزين نشتغل فيها. بس بتفرفت معنا شوي بس بدنا نطلعها من البراد، فكرمال هيك أحسن طريقة هي إنه نمدها على سطح أو رخامة، بتصير بتنمد معنا دغري بسهولة. بنعمل بهيدي الطريقة، منكرر هيدي الحركة عدة مرات، بتتماسك معنا دغري. يعني هيك بنمسكها، بنشد عليها شوي صغيرة بنرجع لورا، بنشد عليها شوي صغيرة بنرجع لورا، بتلاقوها مسكت كلها على بعضها. هيدا القوام النهائي متماسك، ما في شي مفرفط يمين وشمال، فينا دغري نشيل القطعة ونشتغل فيها، بنفس الوقت منا كتير قاسية. ومنبلش نشكلها بالشكل اللي نحنا منحبه بهيدي الطريقة، ومنحط حبة فستق أو أي نوع انتو بدكن إياه عليها. والطريقة التانية هي إنه ناخد قطعة ونشكلها دوائر، ونحط كمان القطعة بنص الدائرة. بس بدنا نكورها منمدها بالكف مش على الصابع، لأنه الصابع بيأثروا على شكلها، بيعطوا خطوط رفيعة على الوجه. منحط حبة الفستق عليها ومنضغط بطرف إصبعنا كرمال ما نأثر على شكل الغريبة. ومنكمل لكل القطع بهيدا الشكل، وكل ما اشتغلنا أسرع بيكون أحسن.
وهلأ حنعمل خطوة كتير مهمة كرمال ما تسوح معنا الغريبة بالفرن ويتغير قوامها كتير، وهي انه نرجع الصواني 10 دقايق على البراد. بهيدا الشكل السمنة بترجع بتبرد من جديد لأنه هي سخنت بس اشتغلنا فيها بإيدينا، بس نفوتها على الفرن وهي باردة بتاخد وقتها حتى تسخن وتصير بحرارة أنها تسيل، وهيك ما بتسوح معنا. وهون عاملة صينية تانية هي مثل اختبار حورجيكم اياه، حفوتها وتكون الحرارة كتير قوية، وحتشوف الحرارة كمان كيف بتأثر بأنه يتشقق عنا وجه الغريبة ويتحمر من الأسفل. منحمي الفرن على درجة حرارة 150 مئوية 10 دقايق ل 15 دقيقة فقط بدها بالفرن، ما بدها أكتر من هيك. منطلعها بس نحس أنها بلشت أخدت لون شوي من تحت وما أخدت لون من فوق، هيك بتكون صارت جاهزة. هي ما بدها وقت كتير أبدا الغريبة، وهيك شكلها بعد ما طلعناها من الفرن صارت مستوية عنا وجاهزة. من تحت يا دوب أخدت لون لا يذكر، يعني ما متغير كتير، بتكون هيك أخدة لون هافي، ومن فوق منها متشققة وما أخدت لون من فوق. هيدي الغريبة اللي كتير ناس بيطلبوها. بنفس الوقت في كتير ناس بيطلبوا نوع غريبة تاني اللي هو متحمر كتير من تحت وكمان متحمر من فوق. صراحة أنا بحب الاثنين طيبين فعلا، يعني حتى بس تاخد لون كتير طيبة. هون الاختبار اللي عملناه، فوتنا الغريبة على فرن حرارته أقوى بكتير، شوفوا كيف أخد تشقق. مشان هيك إذا أنتم ما عبالكم يكون في تشققات ما لازم تقوي الحرارة، لازم تخلوا الحرارة 150 وتنوسوها شوي بعد مرور نص الوقت. هيدا في حال انتو بدكن اياها تضل لونها ابيض. في حال ما عندكم مشكلة بالاحمرار وانه تقرش شوي وانه تتشقق فما مشكلة، ما تضيقوا على هيدي التفاصيل، ساعتها بتضل النتيجة هي ذاتها لو حمي شوي الفرن اكتر. في حال بتحبوا تحمروها من فوق خلوها تبرد بشكل كامل، بس تطلع من الفرن بترجع بتفوتوها على الفرن وبتحمروها من فوق، بس ما تكون كتير قريبة من النار، بعدوها شوي خلوها تاخد وقتها. وهيك أطيب غريبة صارت جاهزة عنا، كتير طيبة وكتير لذيذة وخطواتها واضحة ومفصلة. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو. إذا عجبكم ما تنسوا السبسكرايب وتضغطوا على زر الجرس ليوصلكم كل جديد. بنصحكم تجربوا الوصفة كتير طيبة وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.